السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين. كما كتشاهدوا البنات، انا تبديت تنقاد في الحلوة وبغيت نشارك معكم هذه الحلوة. الصراحة كتجي زوينة. عندي هنا جوج ديال المرغرين جوج، وعندي جوج كيسان ديال سنيده. المهم انا كنحك سنيده مع مرغرين دغيا كدوب، وعاد كنبدا نزيد في المكونات الاخرين. المهم ها الكاس الاول تنديرو جوج كيسان ديال الزنجلان، كنحمروه شوية وكنهرمشوه. المهم هما جوج كيسان ديال الزنجلان انا حمرته شوية، كتجي فيه ديك البنه ديال التحمار. غندير جوج ديال السنيده، جوج ديال الزيت، وجوج مرغرينات. المهم كيجيو جوج جوج، وجوج ديال الخمارات. الصراحة هاد الحلوة راه كتجي واعرة البنات. الكاس الاول ديال الزيت، الكاس الثاني. المهم البنات هاد الحلوة راه ما كنديروش فيها البيض، صراحة راه كتجي واعرة وكتجي زوينة وهشيشه. دابا غادي نخلط هاد المكونات ونرجع معاكم. احنا البنات بعد ما صافي دابت لينا الزبدة مع الزنجلان وسنيده والزيت، دابا انا غادي نزيد الخمارات، جوج ديال الخمارات. صافي البنات انا الطحين كنغربلو صافي، وكنبدا كنضيف شوية بشوية وكندخل الطحين في العجينة ديالنا. المهم البنات انا كيلو ديال الطحين اللي دخلت في هاد العجينة ديالي، هزت لينا كيلو ديال الفورص. غادي تنبقى كلها صافي نلبسها. المهم البنات واحد القبيصه ديال الملحة انا نسيت ما درتهاش، هيا درتها دابا. المهم الطحين راه بقى ليا منه واحد شي نص كاس اللي بقى ليا من الطحين، من كيلو ديال الطحين نص كاس اللي بقى ليا. المهم البنات ها هي العجينة ديالنا جمعناها ديال الحلوة. الصراحة راه كتبقى رطبه، ها حيت غير الزبدة. صافي دابا غندهنوا الطاوات بالزيت ونجيو باش نبداو نطيبوها ان شاء الله. المهم البنات التكركيب كنديروه بحال ما هكا صافي، وكنبقى نحطو في الطاوه. المهم البنات كنكركبوها وما كنضغطوش عليها، كنكركبوها وكنخليوها حتى نضغطوا عليها بالمرشم ديك الساعة. احنا البنات بعد ما سالينا دابا غنجيو باش نديرو بالمرشم. صافي البنات كنجيبو هكا المرشم وتنجيو كنضغطوا عليها بحال ما هكا، وكنديروه في الطحين باش ما يلصقش لينا بحال ما هكا. الصراحة هاد الحلوة راه كتجي زوينة المهم البنات هي الحلوة ديالنا بعد ما ساليناها، الصراحة راه كتجي زوينة. دابا كنجيبو سكر glacé هكا وكنفندوها في سكر glacé، كنخليوها حتى تتبرد، دابا صاوبتها البارح وخليتها حتى الغد عاد غندير لها سكر glacé، حيت الا كانت الحلوة سخونة ودرنا سكر glacé راه كيذوب، ما كيبقاش باين هكا فوق الحلوة. صافي كنبقاو هكا كندير سكر glacé ديالنا حتى تنساليوها، وكنديروها في السطل ديال الحلوة ولا شي بواطه ولا، وكنحطوها غير بشوية حيت كتفرتت. صراحة كتجي زوين هاد الحلوة هادي. المهم انا غادي نبقى حتى نساليها كاملة ونرجع معاكم. ها هي الحلوة ديالنا بعد ما ساليناها، صراحة كتجي زوينة وكتعطي الطبسيل ديال الطوس عامر. المهم انا درت بزاف ديال الانواع، غير التليفون ما صورش ليا، حاولت نصور معكم غير هذه. هاد الحلوة ديال ريشبون حتى هي راه كتجي زوينة البنات، والله الا كتجي زوينة، الحلوة المفضلة عندي انايا الصراحة. حتى هي راه عطات، ومازال غنوريكم الانواع اللي صوبت اخرين. المهم البنات هاد الحلوة حتى هي الزواقه ديال البطاطا كتجي زوينة، هادي بكاوكاو حتى هي كتجي زوينة، الفقاسه البنات. المهم هاد الحلوة راه قديتها لمرت خويا باغا تولد، الله يعمر ربي يسهل عليها ويفرحها، دعاو معاها البنات. المهم البنات هذا هو الفيديو ديال اليوم، تنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. اللي عجبو هذا الفيديو ما ينساش يتابونا عندي في la chaîne ديالي باش يتوصل بكل جديد، فضلا منكم وليس امرا. تلاقاو فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامة.